السلام عليكم. الحمام ده عامل كام؟ الحمام ده عامل كام؟ الحمام ده عامل حتى 200 جنيه. نوعها ايه؟ مينيمنزات سخن. اسمها ايه؟ مينيمنزات سخن. اول مرة اسمع عن الاسم ده. مينيمنزات سخن. وده جمعيات؟ جمعيات. جمعيات. عامل كام يا ريس؟ عامل كام الجوز؟ الجوز عامل كام؟ أنا جوز يا ماما. الجمعيات. الجمعيات ب 300 جنيه. ممكن زراعة. امال اللي تحت ده خليط؟ لا اللي تحت ده اهو. الفرنساوي عندك فرنساوي؟ عندي عامل كام؟ ايوه دي فرنساوي. عامله كام؟ 250 جنيه. شغاله دي ولا لسه؟ لسه عليها ريشه. ربنا يوسع عليك، لسه هتشتغل. كده في سوق ايه الحمام ده ايه بقى؟ شقلباز. بس ابعده بس شويه كده. عامل كام هو شغال؟ شغال ولا صغير؟ 400؟ ماشي يا حبيبي ربنا يوسع عليك. شوف العمل هذا.